خاصني نوصل ليه قبل ما يفوت الوقت. غير صبر خويا قردوش. عسيله، فين وصلتي؟ راه الوقت كيدوز. الفريدة، حدد الموقع ديالي او قول لي واش كيبان لك قردوش. واخا بلاتي، صافي كيبان لي بقى غادي نيشان، الحاويه الاولى على اليسر. صافي شتا هي، لا تسنى اتصال مني. واخ عليك داك المسبع، خطفتي لي عشيري قردوش، ما ندوزهاش ليك. انا جيت. فينك داك المسبع؟ اجي واجهني، انا جيت حتى لعندك. كنت عارف باللي غادي تجي. وجيت باش نسالي هادشي كامل اللي بيناتنا. قول لي علاش خطفتي قردوش؟ قردوش غير الطعم باش تجي، حيت عارف الا استدعيتك ما غاديش تجي. اسمعني داك المسبع، ما تلعبش معايا. دابا اسمعني مزيان اش غنقول لك. اي بلاصة لقيتي فيها رجال ديالي بعد منها. بغيتيني نخوي لك المدينه؟ عسيله، قول لي واش انت بخير؟ ما تخافش، كلشي مزيان. الا كنتي موافق على هذا الشيء قولها ليا، او خذ صاحبك او حيد عليا من هنا. شوف السبع، ما غاديش ندوزها ليك ساهله، غير صبر. عسيله خويا، عرفتك ما غاديش تخليني. ما نقدرش نخليك. صبر شوية قردوش، غادي نخرجوا دابا. يلا دابا خاصنا نخرجوا. غاب شوية خويا عسيله، راه موعت بزاف او كاين البرد.